آه، الشيء الآخر اللي بحب أكده لكم أنه منذ أول اجتماع للجنة الدستورية وإلى يومنا هذا لم يصدر ولم ينطق ولم يكتب أي شيء فيما يخص بمصطلح العدالة التصالحية بشكل مؤكد. وبالنسبة لأعضاء وفدنا نحن بالذات، منذ اللحظة الأولى كافة المداخلات التي قدمها أعضاء وفد أو ممثلي هيئة التفاوض السورية في اللجنة الدستورية لم تستخدم إلا مصطلح واحد، وهذا المصطلح هو مصطلح العدالة الانتقالية. ونحن نرى أن العدالة الانتقالية هي شرط أساسي يجب تحقيقه في أي حل سياسي، بما فيه الحل السياسي الذي يطبق وينفذ قرار مجلس الأمن 2254 التي يجب وجودها في هذا الحل وتحقيقها، ودونها لا يمكن تحقيق حل سياسي مستدام. ووجهة نظرنا في العدالة الانتقالية كما تعرفوا بيننا، يعني بين السادة الحضور محامين ورجال قانون وبيعرفوا تماما بموضوع العدالة الانتقالية. العدالة الانتقالية تبدأ بالمساءلة والمحاسبة، يجب أن تبدأ بذلك وهي كذلك، وهذا الالتزام الأول لأعضاء اللجنة الدستورية على ضمن وفدنا، الوفد المسؤولين نحن عنه اللي هو هيئة التفاوض، وقد أدعي أنه لقسم من أعضاء ممثلي منظمات المجتمع المدني. النقطة الأخرى موضوع العدالة التصالحية وما في يعني الموضوع الذي تعرض له سيد بيدرسون بإحاطته، وحمل زملائنا بالمجتمع المدني بالثلث الثالث اللي هن ما قالوا ما استخدموا هذا المصطلح للأمانة التاريخية، يعني عم نحكي نحن هن ما استخدموا هذا المصطلح أبدا. هو في خطأ بالترجمة ورح نعتبر انه في خطأ بالترجمة لأنه المصطلحين بالإنجليزي هن قريبين على بعض. ولكن أنا بالنسبة لوفد المعارضة، وفد المعارضة مثل ما تحدث الأستاذ هادي من اليوم الأول ومداخلاتنا موجودة ومنشورة ومعلنة. باليوم الأول من الجلسة الافتتاحية نحن حكينا على العدالة، حكينا على العدالة الانتقالية، والزملاء الحقوقيين والقانونيين الموجودين بالقاعة بيعرفوا أنه مش أقصى أمنيات القانونيين اليوم وأولياء الدم هي العدالة الانتقالية. هي مش أقصى أمنياتنا، نحن أقصى أمنياتنا أنه فعلا يصير إزالة العوائق السياسية الموجودة في مجلس الأمن لإحالة ملف الجرائم المرتكبة في سوريا إلى المدعي العام في محكمة الجنايات الدولية، وأن يقوم القضاء الوطني أيضا بعد إن شاء الله تأمين الانتقال السياسي وتنفيذ كامل بنود القرار 2254، أن يقوم القضاء الوطني بمحاكمة كل المجرمين اللي ارتكبوا جرائم بحق الشعب السوري. وهنا أنتقل إلى النقطة الثانية والمتعلقة بالخطأ الحاصل الذي جرى في إحاطة المبعوث الدولي الخاص حول ما تم نقله على لساننا، على لسان وفد المجتمع المدني. كما تعلمون جميعا ففي إحاطة المبعوث الخاص لمجلس الأمن ذكر موضوع العدالة التصالحية، وأن وفد المجتمع المدني هو من طرح هذا الموضوع. وبالطبع نحن أصدرنا بيان واضح باسم من كان حاضرا مننا في اللجنة المصغرة، قلنا به أن هذا الكلام غير صحيح. لم نستخدم مصطلح العدالة التصالحية لا كتابة ولا لفظا بأي جلسة من جلسات اللجنة الدستورية، وطالبنا المبعوث الخاص بتصحيح هذا الخطأ وإرفاق بيان التصحيح مع الإحاطة التي قدمها إلى مجلس الأمن كي تصبح ضمن ملفات هذه الإحاطة. وهذا ما جرى بفضل أساسي يعود إلى الحملة التي قادها المجتمع المدني الواسع الذي طالب بتفسير هذا المصطلح، والذي طالب بإعادة الأمور إلى نصابها ووضع المصطلحات كما ذكرت. وعلى هذا الأساس صدر بيان توضيحي من مكتب المبعوث الخاص حول هذا المصطلح، وذكر بأننا لم نذكر هذا المصطلح، وأنما نحن البند الذي اختار المبعوث الخاص
الاستئناس به في إحاطته كان يتحدث عن موضوع الملكيات العقارية، وعن ما تحدثنا به بموضوع رد الملكيات، وعن موضوع التعويض لهذه الملكيات. وهنا أود أن أوضح بأن هذا السياق ليس السياق الوحيد الذي ذكرنا به موضوع العدالة، وكان هناك سياقات أخرى ذكرنا بها موضوع العدالة الانتقالية بشكل واضح وصريح، ووضعنا محدداتها وتعريفاتها ضمن السياق السوري.